السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم كلكم بخير وعلى خير، ودائما مع الهميزات في العقار. اليوم غادي نكتشفوا جميع واحد الشقة تبارك الله كتحمق، متوله ومصلوحه. السيدة قالت لي بانهم عاودوها كاملة. شوفوا معايا تبارك الله الكوزينة هنا مع الدخلة ديال الباب غادي نلقاو الكوزينة على اليسار. كوزينه جات عصرية، يعني جات محلولة، دايرة بالبلاكارات، طالعه كاملة بالزليج ومجهزه، يعني فيها الفران و la plaque و la hotte، وكاين البلاصة ديال الثلاجة. بالنسبة للكوزينه كاين فيها بالكون. شوفوا معايا هذه لمحه على الشقة. بالنسبة لهاد الشقة كاينه في واحد الاقامة اللي محروسه الليل ونهار، وكذلك فيها الكاميرات. شوفوا معايا هنا يعني كوزينه قلنا فيها بالكون، وهذا الصالون. الصالون كاينه فيه la clim. بالنسبة لهاد الشقة فيها جوج ديال les clims، وحده كاينه في الصالون ووحده كاينه في بيت النعاس. الشقة تبارك الله مصلوحه، وكيف قالت لي السيدة بانهم عاودوها، والصباغه تبارك الله صباغه نقية كيف كيبان لكم. اللي مهتم راه غادي نخلي لكم الرقم ديال صاحبه الشقة، تواصلوا معها وسيروا شوفوها مباشرة، لان واخا هكذاك التصوير ما كيعطيش الحاجة حقها. المهم شفنا الكوزينة تبارك الله مجهزة، شفنا الصالون كذلك فيه la clim. هذه الغرفة الاولى. بالنسبة لهاد الشقة يعني كاينه في واحد الاقامة اللي محروسه الليل ونهار، كذلك كاين فيها كاميرات. الاقامة هي بساتين كيليز، يعني هاد الشقة تبارك الله كاينه في مدينة مراكش. اللي مهتم وبغى ياخذ شقه في مدينة مراكش هاد الفرصة هادي ما يفلتهاش. الشقة مصلوحه متوله، والثمن 39 مليون ونص وقابل للتفاوض. هذه الغرفة الثانية اللي او بيت النعاس كاين فيها كذلك clim. ونمشيو دابا نشوفوا الحمام. كنعتذر على التصوير، يعني اللي مهتم يمشي يشوف مباشرة، لان واخا هكذاك التصوير ما عطاش للشقه حقها. هذا حمام يعني douche و toilette اعزكم الله، طالع كذلك بالزليج. للتذكير الشقة فيها صالون، كوزينه مجهزة، جوج د الغرف، حمام، وجوج ديال البالكونات. بالنسبة للثمن 39 مليون ونص وقابل للتفاوض. هذا هو الرقم ديال صاحبه الشقة، اللي مهتم يتواصل معها. الشقة كاينه في اقامه محروسه اللي هي بساتين كيليز، محروسه ليل ونهار، وكذلك فيها كاميرات. وبالنسبة للشقه كاينه في الطبقة الرابعة، وكاين المصعد يعني كاين l'ascenseur. والله يسخر الجميع.